السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير وعلى خير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. نقدموا ان شاء الله واحد الطويجين ديال الفرخ الحوت. ها هو الفرخ اللي معروف بالفرخ، تيقولوا ليه الصنور. ها هو هذا. شفتوا اخوتي كي داير؟ راه كيجي غزال في الطاجين الخضره. يلا ان شاء الله غادي نوريكم كي غنديروا ليه ان شاء الله. يلا غادي حتى في الغسيل راه ساهل، ماشي صعيب ولا شي حاجه، ما فيه لا جلده اللي تكرطي ولا حتى حاجه. غير كتغسليه مزيان وكتديري ليه شوية د الحامض صافي. اخوتي حنا غنديروا الربيع، ها هو القزبر والمعدنوس هذا والثومه، جوج دروس نتاع الثومه اللي درت، والربيع القزبر ومعدنوس، خص يكون شوية بالزيت. يلا هانتوما اخوتي، نتوما غتشوفوا ان شاء الله كيف غنديروا ليه. ها هو هذا اخوتي، غنديروا الحامض، نص حامضه نعصروها. يلا اخوتي حنا درنا الحامض، نص حامضه عصرناها. حنا نديرو دابا التوابل. يلا اخوتي هانتوما غنديرو معلقه صغيرة ديال الكمون. هانتوما كما اخوتي كتشوفوا، ها هي. نديرو معلقه ديال الخرقوم ديال العود. اخوتي شفتوها. نديرو معلقه ديال البزار. المهم البزار هانتوما على حسب الحار، اللي ما يبغيش ما يدير معلقه، يدير غير نص معلقه. غنديرو معلقه ديال الخرقوم ديال التحميره. يلا اخوتي هانتوما يلا اخوتي غنديرو شوية ديال الملحة. حنا دابا يا خوتي غادي ان شاء الله نشرملوه وغنخلوه على جنب الى شرملناه، وغادي ان شاء الله. المهم انا راه كنخدم بيديا، عندي شوية ديال الماء هذا سميتو هانتوما. يلا دابا غنشرملوه. بسم الله. اخوتي ها هو غيتشرمل دابا. هما اخوتي كما كتشوفوا هو تشرمل. المهم راه نص كيلو ديال الفرخ هذا اللي درت انا. المهم كل واحد يدير على حسب اللي بغى يدير كيلو، اللي المهم على حسب اللي شي بنادم على القدر ديالو. المهم راه كندير لكم داكشي خفيف وظريف وساهل. راه بحال هادشي دابا راه غيشريه كل واحد، ماشي شي حاجة اللي. يلا اخوتي هانتوما كما كتشوفوا دابا ها هو شرملتو. دابا غنخليه بحال ما هكا شوية شرميله، وغندوزو ان شاء الله عند الطاجين غنوريكم اش غندير فيه. يلا اخوتي ها هو نتوما شفتوه، غنخليوه دابا. يلا اخوتي حنا دابا غنمشيو عند الطاجين. هانتوما كما كتشوفوا غنديرو اخوتي دابا الخيزو. هانتوما حيت غندير الخيزو غنخليه يتصاوب شوية يطيب شوية عاد. المهم راه بالنسبة للخيزو اخوتي راه ما غاديش ندير البصله، غندير الخيزو غندير الماء. هانتوما اخوتي شفتوه الماء، وغندير شوية ديال الملحة وغادي نردو يطيب شوية. هانتوما اخوتي ردو دابا يطيب شوية. يلا ونرجع معكم باش نوريكم اش غندير ليه باقي. يلا اخوتي بالنسبة لداك الطاجين اللي درت معكم ها هو راه درت فيه الماء، نص كاس ديال الماء وشوية ديال الملحة والخيزو يعني الجزر. يلا اخوتي حنا غنبداو ان شاء الله، لان علاش درت فيه هذا الشيء؟ لان الخيزو خصو شوية يطيب، غير شوية شد راسو. غنديرو دابا اخوتي البطاطا هانتوما والزيت وهذا الشيء راه غنديرو من بعد. يلا هانتوما اخوتي غنستف دابا البطاطا حتى هي كذلك دواور بحال كيما درت الخيزو. هانتوما كما كتشوفوا اخوتي يلا اخوتي حنا دابا غنديرو الحوت فوق البطاطا. تبارك الله نص كيلو ديال الحوت راه يعني تبارك الله البركة. دابا خوتي ها هي هذيك التشرميله دابا. غادي نخويها على البطاطا وعلى الخيزو بحال هكا، حيت راه ما درت la sauce، ما درت والو. بالنسبة للخيزو داكشي، ديك la sauce دايرة في الحوت هي اللي خوت عليها. هي خوتي، شفتو بحال ما هذا خوتي. دابا غنخوي الزيت، ها هي زيت العود مع الزيت ديال المائده. نتوما خوتي بحال هكا، ها واحد الطويجين ان شاء الله راه معتبر، كنتمنىكم ان شاء الله تصوبوا. احنا دابا غنديروا الفلفله. المهم بالنسبة خوتي الفلفله، اللي عنده الفلفله الحمراء يدير الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء. غير انا ما موجده عندي، داكشي علاش درت غير الخضراء بوحدها. هانتوما ان شاء الله ردو، غنخليه يطيب بالمهل، نقص عليه ونخليه يطيب. هانتوما خوتي بحال ما هكايا، يلا خوتي. دابا خوتي غندير مطيشه. هانتوما مطيشه راه درتها بجلوفه وبالزريعه ديالها. المهم بالنسبة خوتي الماء راه ما زدت الماء، راه شفتو داك نص كاس اللي درت فيه مني هذا سميتو فاش درت الخيزو صافي، حيت الحوت راه غادي ان شاء الله هو اللي غادي يطلق الماء. يلا خوتي كما كتشوفوا هانتوما هو داك الطويجين درت ليه مطيشه. احنا دابا غنديرو الزيتون. وغنديرو الفلفلات والزبدات وغنديرو الحامض مصير فوق. خوتي بحال هكا. دابا خوتي هانتوما غنديرو الفلفلات وغادي نديرو الحامضات هانتوما كما كتشوفوا، وغادي نخليه دابا غنشعل عليه ونخليه يطيب. المهم غادي يطيب بالمهل، ما تجديش عليه البوطه باش يطيب على خاطرو. يلا خوتي دابا غنديرو شوية ديال الملحة فوق الخضرة، هكا غير القياس ديال الملح. يلا خوتي دابا غادي نردو يطيب. وبالنسبة خوتي البصله راه ما درتها لان الفرخ ما كتجيش فيه البصله. المهم كاين اللي كيسميه بالفرخ، كاين اللي كيسميه بالسمار. يلا خوتي دابا هو غنردو دابا يطيب، ما غنزيد ليه الماء، ما غنزيد ليه والو، لان الحوت راه غادي يطلق الماء. يلا خوتي يلا وتابعوا معايا ان شاء الله حتى يطيب. وغندير ليه شوية ديال الكمون حتى يطيب ونحطو، عاد كندير ليه شوية ديال الكمون، ما غاديش نديرو ليه دابا لان الكمون راه درتو في التشرميله. يلا خوتي تابعوني ان شاء الله حتى يطيب الطويجن ونوريه لكم. هانتوما هو راه كيشهي كاع باقي ما طاب. يلا بقاو معايا ان شاء الله حتى يطيب ونوريه لكم. يلا خوتي بالنسبة لهذاك الطاجين اللي وجدت معكم، ها هو خوتي شفتوه، ها هو كيجي شفتوه، ها هو راه لابد درت انا معلقه باش ما يتخوى ليا ديك المرقه، لان الا تخوات لك ديك المرقه ديالو الاولى راه ما كيبقاش لك الطاجين فيه داك المرق اللي بغيتي. دائما الطاجين خص تكون فيه المرقه. هانتوما شفتوا خوتي المرقه ديالو كي دايرة، هانتوما راه خاطره والخضره راه كلها طيبة كما كتشوفوا خوتي. هانتوما يلا خوتي غندير دابا شوية ديال البصل وشوية ديال الكمون. هكا خوتي هانتوما غير شوية. المهم اللي ما كياكل البزار بزاف من الحر بلا ما يديرو. المهم راه البرد هذا راه البزار راه كيجي غزال في البرد، الحر كاع كله كيجي في البرد غزال. يلا خوتي غنديرو دابا شوية ديال الكمون. بالنسبة لاخوتي الكمون راه ما درتو حتى في الطاجين، كيجي الكمون زوين الا هذا سميتو كيكون فيه داك سميتو ديالو النسمه ديال الكمون. يلا خوتي هو هذا الطويجين ديالنا اللي صوبنا معكم بهذا سميتو بالفرخ الحوت. يلا خوتي كنتمنى خوتي نكون خفيفة على قلوبكم، وكنتمنى تدعموني وتشاركوا معايا في القناة، وكنتمنى من عند الله نكون درت لكم شي حاجة مفيدة اللي تستافدوا منها نتوما واستفدت انا معكم. يلا خوتي يلا. المهم راه الحوت راه كيشري بنادم غير القياس ويديرو، ماشي ضروري دير شي حاجة غالية وتكون بهذا. المهم راه الا درتي شي حاجة غير نتاع القياس ورخيصه، المهم توليها وديريها كي بغيتيها. المهم راه بغات تجيك غزاله. المهم خصك تقني غير المقادير ديال الحاجة راه غتجيك هي هادي. وبالنسبة هادشي كلشي كنقولو بالنسبة للمبتدئات، باش كنقولوا ما بارك الله اللي كبير راه بلا ما نقول ليه راه بارك الله عارف كلشي. ايوا يلا خوتي بارك الله فيكم، الله يجازيكم بخير وسمحوا ليا، والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي، وليداتنا وتلاحقكم مع وليداتنا ووليداتكم وينجحهم يا ربي، ويحفظنا ويحفظكم اللي هي شينا حنا ولا نتوما ولا نسلموا الله كافة اجمعين. يلا اخوتي، تبقاو على خير وسمحوا لي، والله يجازيكم بخير، وديروا لي like like، الله يجازيكم بخير، ودعموني وخلوا لي الكومنتيرات ديالكم، الله يجازيكم بخير. يلا شكرا، يلا تبقاو على خير وسمحوا لي راه كنطول عليكم الهضره. يلا تبقاو على خير.